شو نمط الصورة؟ لاعب كرة قدم. هل اللاعب يلي بالصورة هو لاعب أوروبي؟ ايه. هل اللاعب يلي بالصورة لعب مع ميسي أو رونالدو؟ ايه. هل اللاعب يلي بالصورة حقق دوري الأبطال؟ ايه. ممتاز. هل اللاعب يلي بالصورة لعب مع ميسي أو رونالدو بالمنتخب؟ كمان ايه. تمام، معناها هو لاعب أوروبي لعب مع ميسي أو رونالدو، حقق دوري الأبطال بالمنتخب. ايه، خياراتك؟ طيب راح أعطيكي شو الشغلات اللي أنا بفكر فيها. عندنا بيبي حقق دوري الأبطال معه بريال مدريد، سيلفا. بالنسبة لميسي، ألفاريز لعب مع المنتخب وحقق مع السيتي. الرابع دي ماريا مع ريال مدريد أخده، كان عم يلعب معه بالمنتخب. ما من هدول؟ لا. سؤالك الأخير؟ مين ضل؟ رح أحاول أحدد شوي أكثر. هل اللاعب يلي بالصورة لعب ببرشلونة أو ريال مدريد؟ ايه. ببرشلونة في ماسكيرانو مع ميسي، حقق دوري الأبطال ولعب بالمنتخب. هل اللاعب يلي بالصورة هو ماسكيرانو؟ شوفها وشوفوا سوا. شلون يعني انه لعب مع رونالدو تقولي لي ايه؟ هو بس لأنه ما فيك تقولي لي رونالدو. لا كمان.